قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع بايك ساون وهو بيجهز كل الحاجات الخاصة بهجو، وبيشوف صورتها مع وهي صغيرة وإنها كانت متصورة في مكان الألعاب، وده المكان اللي وداها ليه وقت ما كشفت عن نفسها، وبتكون مصدومة إنه عارف كل حاجة من البداية وما عملش فيها أي حاجة. فبيعرفها في إنه مش هيعرف يكرهها عشان هو بيحبها من زمان، وبيقرر في إنه يبوسها. فبيروحوا البيت وبيجهز لها الطعام اللي بتحبه وبيقدمه لها بحب كده، ومستغربة في إنه بيعرف يطبخ كويس، وبيقول في انهم يبقوا ياكلوا الطعام سوا علشان هما مش في سجن، وشايفه في انه حاسس بالذنب علشان البرود اللي كان في البيت ده طوال ال3 سنين اللي فاتوا، وعاوزاهم يقربوا من بعض اكتر وهيبقوا يناموا في نفس الاوضه كمان علشان يخلي البيت دافي زي ما هي عايزه. فبيعرفها في انه كل لما كان بيرجع من بره وبيشوفها كان بيرتاح وكان بيهتم بيها وهي نايمه. وقتها كان كل حاجه بتهدى جواه، وانه طلب منها على عدم التقرب منه بالغصب وإنها تتصرف كإنسان طبيعي. وقتها كان خايف تتملكه لما تعرف مشاعره، ووقتها ممكن يتهزم، وبتفكره بالخطة اللي كان بيتكلم عليها وقتها وإنه يعرفها في الوقت المناسب. ومن هنا بتقرر تعرفه سر، فبتوري له مراسلة الشخص المجهول ده ليها، بس بيطمنها علشان هو يحل كل حاجة ومحدش يعرف بالفون اللي معاهم ده، وإنها ترتاح عشان في شخص قريب منهم وهو اللي بيعرفه كل حاجة. وشايف ان جو شرسة مظهرتش غير بالفون ده، وبيجي ماشي بتروح توقفه وبتحضنه، وهو بيحب ده جدا ومش مصدق في انه عدى كل ده وتصرف على طبيعته معاها، وده هو بيحبه وبيقرر يحضنها، وبيقول من جواه في انها تتصرف كده لما تعرف حياته ولا لا. فبنروح للسايكو اللي بيكون قاعد وبيجي له رسالة من الشخص اللي بيحركه وبيعرفه ان مرجعش الفون. وقتها بيفتكر وقت ما كان راح لها المشفى وشاف ان في شرطة كتير هناك، وبيشوف سؤال برضه ومش عارف ان في تأمين كتير في المكان كده ليه، بس وقتها فكر في انه يروح باعتبار انه يطلع الزهور دي، وراح مع الراجل ده اللي عرف بيه وبأخباره وانه ازاي في شخص يعمل في كده، وبيكون واقف جنبه ومركز فيه جدا وبيفكر في مهاجمته. وكان كويس وعدى وقته، وبيكون متضايق جدا وبيعرفه اللي بيكلمه في انه مش هيرجع الفون ومش هيعرف، وبيكون بيكره سؤال بدرجة كبيرة. فالأخبار بتنتشر عن السايكو، وبايك وجيم بيشوفوا ده وبيبان في انها قلقانه جدا، وبتخليه يروح ويظهر على التيفي. بس بايك بيتفق مع مساعده على حاجه، فبيعدي اليوم مع فوقان جو، وبتشوف ان الوقت اتاخر وهي نايمه، وبتروح عشان تشوف سؤال موجود ولا لا، بس مش بتلاقيه. فبترن عليه، ولما بتلاقيه مغلق بتقلق جدا وبتبكي لا يكون حصل له اي حاجه، بس ده بيكون كابوس. وبتروح تفوقه وبتروح له وهي خايفه، بس بتلاقيه نايم وبترتاح في انه موجود معاها، وبتركز فيها وتلمسه لغايه ما بيفوق وبيضمها جنبه وبيطمن عليها، وبيعرفها في انه مش رايح العمل النهارده علشان اخد اجازه، بما انه كان شغال وقت طوال السنين اللي فاتت دي كلها، وبيفكر يعملوا قبل ما انهم قاعدين مع بعض. وكانت بتتمنى حاجات يعملوها كازواج طبيعيين زي انهم يخرجوا سوا في مره ويكونوا مع بعض، على الرغم انها كانت بتتمنى الطلاق في اوقات كتيره، وانها كانت بتتخيل الحاجات دي من زمان ومن وقت ما تقرب منها، وقت ما قال انها زوجته، والحاف ان مشاعره اتحركت لها من زمان وبيحضنها. بس فونه بيرن من كانغ وبيكون عايزه يحضر دلوقتي وبيخليها الان. فباك بيحضر والاعلام بيكونوا مستنيين وصوله، وبيكون قال كلام سؤال ما قالوش اصلا، وتشاب بيكون عارف ان ده ما حصلش خالص، وبيمنع ان اصحاب الزور دول يدخلوا، واللي بيهاجموا سؤال بالكلام اللي عليه. بس انا سؤال بيروح المكتب ومش بيلاقي اي حد موجود، لغايه ما كانغ بيعمل له مفاجاه هو وكل اللي موجودين، وبيكون عاوز يخفف عنه اللي بيعاني منه ده، وبيكون شايف انه تافه جدا علشان ازاي يخليه يجي في اول اجازه ليه علشان حاجه زي دي، وناويين ياخدوا صوره سوا، بس مش بيلاقي بارك واللي بيجي جري على طول. فبيروح يتكلم معاه بيعرفه عن عنوان مكان التعقب، واللي بيقرر يروح لوحده وبلاش يبلغ الشرطه، وبيخليه يروح بالفعل. فبنروح لسانغوو اللي بيكون بيساعد في دار الايتام ده، وبيتكلم مع مديرته اللي بتساله عن يوري وانهم زمايل بس مش اكتر، وبتفكروا بحبه الاول ان مفيش اي شبه بينهم، وانها كانت هيجو، وانها كانت بتزورهم وبتعلم الاطفال لغه الاشاره، بس هي ما جاتش من فتره. فبنروح لكيم اللي بتروح لجو بتكون لسه وحشه معاها كعادتها،
وبتعرفها في ان اينا هي اللي بتهددهم، وبتحاول تفرق بينها وبين ساون بما ان الانتخابات قربت خلاص، وبتكون عارفه في انها رجعت ومش عايزه تقابلها من تاني. بس هنا السايكو بيبعت ليها وبيكون ناوي يعرفها اكتر عن ساون، وبتكون مش مركزه مع كيم خالص وبتمشي على طول. بس بيبعت لها فيديو بيصدمها، فيوجي بيبعت ليه الصور اللي صوروها، وبيكون مش عارف مين اللي بيكرهه للدرجه دي، وبيعرفه عن المكان اللي رايحه، في حين ان هيجو بتكون متردده ترن على ساون ولا لا. وسانغ بيراسلها وبتطمن عليها بس عايزه تقابله دلوقتي. فنروح لهونغ هو مع بايك، وبيفكروا يعملوا بيزعق في هونغ وبيجيب اللوم على بنته اللي هربت. بس هونغ بيواجهه في ان هو اللي سبب في كل ده، وان لو حاجه ظهرت في وش اللي عايزه فهيخلص عليها تماما، فبلاش يجي في ناحيته. وبيجي ماشي وبايك بيكون عاوزه يسدد الدين اللي حصل وبنته قبل 3 سنين. فبنروح لجو اللي بتتراسل مع سانغ وبتشكره على التحقيق في قضيه الايتام اللي بيحقق فيها وعايزه تعرف اكتر عنها. فبنروح لساون اللي بيوصل المكان القديم ده وبيدخل، وبيكون بيت مهجور اساسا، وبيشوف كل حاجه فيه، وتقريبا ده نفس البيت اللي راح فيه سانغ. ولما بيجي يفتح الباب ده الفيديو ده بيشتغل، وبيكون من زمان، وبيعرفه انه قاتل، وبيكمل زي ما هو عايز، وبيكون اللي عمل كده هو شخص يتيم. فسانغ بيوصل مع جو وبيعرفه في ان البيت ده دخل فيه الايتام وما خرجوش منه، ومش عارف هي بتتم بالقضيه دي ليه، وان ساون برضه مهتم بيها وناوي يمشي عشان الوقت اتاخر. بس ساون بيشوفهم وهم ماشيين وبيستغرب، وبيقرر يروح يرن عليها بس مش بترد، وعشان كده بيخليها ترد بما انها عرفت تتكلم عادي، وكان مفكر ان حد تاني يعرف بده وبيصدمها. وفجأة ساون بيجري وراه وعاوز يقف بأي طريقة، وبيعمل ده بالفعل، فبيقف معاها وبيكون رافض في انها تروح معاه، بس بتروح وبياخدها وبيحذرها في انه يقرب منها تاني، وبيسأله عن ليه بيتقرب من القضية دي. ومن الواضح ان ساون بيقرب منه علشان يعرف عن حاجة، وسانغ لسه مش فاهم ولا مهتم بيها كده، بس بيعرفه في ان هو اللي شاكك فيه من الاول عشان مترابط معاه في كل حاجة، وبيحذره وبيمشي، وبيخلي سانغ يفكر اكتر. فبتعرفه انها جات عشان الفيديو اللي ظهر ده، وبيشوفه وبيستغرب في انها لما سألتهوش، وشايف انها لسه بتخاف منه، وعشان كده راحت لسانغ، ومش عارف ليه هي خايفة منه وتعرف حاجات كتيرة. بس ده بيكون عادتها هو الخوف والهروب، وانها كانت خايفة من زمان لا يكرهها، وكانت عايزة تعرف عنه علشان عارفة شعور الخوف من حاجة كويس، وما كانتش عايزاه يكون كده، وانها مش عايزاه يبعد عنها، ولسه لغاية دلوقتي مش مصدقة انها ممكن تعيش في سعادة او حد يحبها الحب ده اصلا، وبتبكي. بس بيحضنها وبيطمنها في انه يكون معاها، ومش عاوزاه يخبي حاجة عنها، وعايزاه يعرفها كل اللي مخبيه علشان يكونوا كويسين مع بعض. فبيعرفها في ان لو حصل له حاجة واختفى فلازم تفتكر ان النسخة اللي بيحبها هي نسخته هو معاها، وبيحضنها وبيبكوا هما الاتنين. فهونغ بيلوم اينا انها رجعت من غير ما تعرفه، فبتقول في ان هو اللي بعت الاوراق دي كلها، واللي بتثبت في ان ساون مش الابن الشرعي، وما كانتش عايزة تتجوزه اصلا. وقتها قال ليهم انهم يتمموا الجواز ببنته التانية، وده هيحصل عادي، واجبرهم على انهم يحققوا كل حاجة، وان بعد الحادث كان الكل هيدور على اللي عمله، فلا هو وقف كل حاجة كده. ومن الواضح ان هونغ ده وراه حاجات كتيرة، وبيعرفها في ان الشخص ده عارف كل اسرار ريجو. فبايك وجين يوري بتطلع معاهم في لقاء، وبيبانوا في انهم كويسين كعيلة، وبتوجه رسالة ساون في انها كانت عايزة له الصح دايما، وبتفتكر وقت ما حبسته بالغصب وكانت وحشة معاه، وبتمثل بده في انها تحميه على طول. فانا بيرحبوا بيجو بما انها رجعت، وبيخليها ترجم الخطاب اللي هيطلع بيه، واللي ساون بيكون بيقول كل حاجة، والصحفيين بيقرروا يسألوه كل حاجة، بس بيوروا له المقطع اللي بعته ليه، واللي هيحله هيقابله هو بس. فبنروح لطعام هيجو مع زمايلها ومتحمسين بيها جدا وفرحانين، وشايفين في انها بقت جميلة، وهانا عايزاه تخلي بالها من المشاكل دي. فبيجي فل كانغ من الراجل ده وعاوز يعرف ساون حاجة، فهيجو بتركب الاسانسير مع ساون اللي فرحانين انهم سوا، وبيتراسل معاه بالاشارة، وبيكون بقى كويس، وبيتفقوا انهم يتقابلوا في البيت، وبيكون فرحان جدا. فبيروح المكتب عند كانغ وبيعرفه بالمكالمة اللي جت، وقالت انه حي وده من متجر الادوات، بس بيجيله شخص وبيصدمه. فهيجو بتشوف صورهم سوا في الرحلة وبتركز فيها وبتبكي، في حين ان ساون بيفتكر وقت ما كان مع الراجل ده قبل ما يروح في علب بارك وخدوه مش عايز اصلا، وبيفتكر زمان وقت ما كان في شخص بيغرق الطفل ده وكان منعه وقتها. فهيجو بتكون بترسل ساون وهي مستنياه، وفجأة في شخص بيجي لها، فهنا ساون بيوصل وهنا بتروح لهيجو ومش عارفه ايه اللي رجعها، بس ناويه تعرفها سبب انها تمشي اصلا، وانها تعرفها كل حاجه. فساون بيوصل بيلاقي حرق في البيت وبيحاول يفوقه،
وبتعرفوا ان سؤال مخبي حاجات كتيرة والباب بينفجر كمان، فجو مش بتهتم باسراره وبتفتكر كلامه في انه مبسوط وهو معاها حتى لو مات، وده هو مغمى عليه مع الراجل وقت الحريق اصلا، فبتفتكر وقت الصور وهو كان مركز فيها على طول وده خلاها تبكي من حبه ليها. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة تفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.